السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم بريب 2 وأول بارت أو أول جزء من مراجعتنا لشهر إبريل. نبتدي بسم الله. أول سؤال: All the following are factors affecting the sound intensity except. إيه العوامل اللي كانت بتأثر على الساوند intensity فيما عدا مين؟ هفكرك بسرعة كده بالفاكتورز اللي كانت بتأثر على الساوند intensity. كانوا 5 factors. Number 1: the distance between the ear and the sound source. 2: كان عندك الامبليتيود of vibration of sound source. 3: the area of vibrating surface. 4: the medium density. رقم 5: الwind direction. تعال نبص كده مع بعض مين مش تبع الخمسة اللي أنا قلتهم. بالظبط كده هيكون الفريكونسي. رقم 2: the intensity of sound ومديلك space when the direction of sound wave in the opposite direction of the wind. برضو قبل ما احل السؤال هفكرك بالمعلومة اللي كانت عندنا. ايه العلاقة بين الساوند انتنسيتي والويند دايركشن؟ كنا بنقول ان الانتنسيتي اوف ساوند increases يعني شدة الصوت بتزيد when the direction of sound wave propagation in the same direction of the wind. يعني لو انت بتتكلم واتجاهك مع نفس اتجاه الويند هتبقى شدة الصوت كبيرة. طب ميس لو انا بتكلم دلوقتي بس اتجاه الساوند ويفز بتاعتي بتكون in the opposite direction of the wind، ايه اللي هيحصل للصوت بتاعي؟ يبقى الانتنسي اوف ذا ساوند او شده الصوت هتبتدي انها تقل. هنا في السؤال بيقول لك in the opposite direction of the wind، يبقى ايه اللي هيحصل للساوند انتنسي؟ بالظبط كده هيحصل لها decreases. السؤال رقم 3: the sound pitch depends on. ابتدي افكرك بالساوند pitch. هي كانت عباره عن property by which the human ear can differentiate or can distinguish between different sounds الشارب ومين كمان والرف ساوندز. يعني عن طريقها بقدر افرق بين الشارب فويسز زي صوت الومن او صوت السيدات وبين الهارش او الرف فويسز زي صوت المن او صوت الرجاله. يا ترى البيتش ديت كانت بتعتمد على مين؟ طبعا كانت بتعتمد على الفريكونسي. مور فريكونسي يعني مور بيتش يعني الصوت يكون شاربر. طب ميس العكس، لو لو فريكونسي يبقى انا عندي لور بيتش يبقى الصوت هيكون رف او هارش. السؤال رقم 4: as the distance between the ear and the source of sound increases to double. ايه اللي هيحصل للساوند intensity؟ المعلومة اللي كانت عندنا ان ال intensity of sound at any point is inversely proportional to the square of distance between the point and the sound source. يعني كل ما هتزود الديستانس تمام كل ما عندك الانتنسي هتبتدي تقل. طيب الانفرس ريليشن او العلاقه العكسيه بين مين ومين؟ بين الانتنسيتي اللي هي الاي وبين الديستانس باور 2 او السكوير اوف ديستانس. هنا في السؤال بيقول لي ايه اللي هيحصل لو انا زودت الديستانس بين الاير والساوند سورس تو دبل، يعني المسافه زادت مرتين. تعتقد ايه اللي هيحصل للساوند انتنسيتي؟ احنا العلاقه مع الديستانس باور 2 هي هتزيد للدبل، يبقى التانية على طول inverse relation، يبقى بدل ديت increases يبقى intensity decreases. طب مش هتقل قد ايه؟ هتبقى decreases to quarter. السؤال اللي بعده: the human ear can distinguish sound frequency when it dots. تعالى نقرا مع بعض. انا عندي 3 types للساوند ويفز. عندنا سونيك المسموعه، عندنا انفراسونيك، وعندنا الالتراسونيك. يا ترى انت بتسمع بالرينج كام وكام؟ السونيك اللي انت بتقدر ان انت تميزها وتسمعها بتبقى رينجز بتوين 20 هرتز ل 20 كي هرتز، يعني ل 20,000 هرتز. ميس طيب لو less than 20، لو اقل من 20 هرتز هتبقى انفراسونيك مش هتسمعها، ولو more than 20 كي او اكتر من 20,000 هتبقى التراسونيك برضو انت مش هتسمعها. هو بيقولني يا ترى انا هسمع مين؟ احنا رينج ما بين 20 ل 20,000، من 20 لحد 20 كي. هياخد بقى مع بعض الرقم اللي ممكن يكون في الرينج ده. طيب 50 هرتز تمشي معايا ولا سوري 50 كيلو هرتز ولا 30 كيلو هرتز ولا 300 هرتز ولا 5 هرتز؟ نمسكهم واحده واحده. انا اخري 20 كي، لا دي 50 يبقى مش هتنفع. طيب 30 كي برضو اكبر من 20 مش هتمشي معايا. ميس 5 هرتز ديت برضو اقل من 20 مش هتنفع، يبقى الوحيده اللي هتمشي معايا 300 هرتز. السؤال اللي بعده: the measuring unit of sound intensity is dot. خدنا في الدرس بتاعنا اكتر من يونت. لو جيت سألتك على الساوند انتنستي كانوا عندنا الريليشن بتاعتها او الميجرنج يونت كانت عبارة عن وات بير متر سكوير. طب لو سألتك على النويز انتنستي كانت الديسيبل. يبقى ما نتلخبطش يا بريب 2. لو انا سألتك على الساوند انتنستي يبقى الميجرنج يونت وات بير متر سكوير،
اما لو سألني على النويز انتنسيتي يبقى الميجرنج يونت اسمها الديسيبل. السؤال رقم 7. أي waves can be heard by the human ears. لسه قايلين المعلومة إن أنت بتسمع السونيك waves ranging from 20 Hz to 20 kHz. فهو بيسألك اسم الويفز اللي أنت هتسمعها أو كان detected by your ears اللي تقدر ودانك تسمعها. هل يا ترى الانفراسونيك ولا الالتراسونيك ولا السونيك ولا الالترا فايلوت؟ طبعا الالترا فايلوت مش معانا اصلا لان هي تبع اللايت، تمام، وتبع طبعا الالكترومagnetic ويفز. احنا بنتكلم على الساوند ويفز، يبقى واحده من A او B او C. ميس انا بعمل لها ديتكشن وان انا اقدر اسمعها، يبقى اكيد هتبقى السونيك. اخر سؤال عندنا في الصفحه. The sound frequency 200 Hz is not then the sound frequency with 100 Hz. جايب لك 2 سورس للساوند، واحد بيكون 200 هرتز والتاني 100. طيب الاولاني 200 ده عنده فريكونسي اعلى من ال 100. كل ما عليت في الفريكونسي كل ما انت عليت البيتش كل ما الصوت عندك كان شاربر. السؤال رقم 9. The sound velocity 330 meter per second and has wavelength 0.1 meter. So the frequency equal. ابتدي افتكر الريليشن اللي بتربط التلاتة، الفريكونسي، الويف لينث، والويف فيلوسيتي. الريليشن كانت بتقول ان الويف فيلوسيتي ايكوال الفريكونسي تايم الويف لينث. طيب بما اني انا مديالك ان الويف فيلوسيتي ب 330 متر بير سكند وعندك الويف لينث ب 0.1 متر، لازم اتاكد ان هو بالمتر، تمام. طبعا هنعمل على الكالكوليتر، ما نعملش بدماغنا خالص، وتعالى نشوف الرقم اللي طلع. بعد ما عملت الكالكوليشن بتاعتي هتطلع لي 3300 هرتز. السؤال اللي بعده واخر واحد معانا في اللي تشوز. The voice of أيمن differs from the voice of سارة. طبعا أيمن بيكون بوي أما سارة بتكون بنوتة أو جيرل. فبيقول لي because they are different in. ميس هبتدي أعرف الفرق بينهم هما الاتنين إزاي؟ عن طريق الإيج؟ لأ طبعا. الساوند intensity ولا الساوند بيتش ولا length of the sound؟ نفكر شوية، تمام. مين عندك البروبرتي اللي كانت بتفرق بين الصوت الشارب ده صوت الومن وبين الصوت الهارش صوت المن؟ اكيد طبعا هتبقى الساوند بيتش. النوع التاني من الاسئله بيقول لي put right or wrong. number 1 the sound velocity in solids is less than that through liquids or air. تعال نفتكر المعلومه الاساسيه كانت بتقول ايه. اكيد ان الساوند فيلوسيتي كانت اعلى ليها حاجه كانت طبعا في السوليد، بعد كده كانت في الليكويد، واقل سرعه للساوند كانت فين؟ كانت في الاير، عكس اللايت على طول. يبقى هو نقرا تاني السؤال بقى بعد ما افتكرنا المعلومه. the sound velocity in solids is less than through liquids and air. لا طبعا الاجابه ديت مش هتبقى مظبوطه، لان انا عندي اسرع حاجه للساوند هتبقى through السوليدز، يبقى الإجابة هتكون wrong. السؤال رقم 2 the type of the sound depends on the distance between the source and the source of the sound and the ear. هل هو type of the sound؟ لا ده كان مين؟ the sound intensity. يبقى sound intensity depends on the distance between the source of the sound and the ear. السؤال رقم 3 The sound waves are transverse mechanical waves. تعال نفتكر الساوند ويفز بيكون بالظبط، الساوند ويفز بتكون longitudinal مش transverse، وبتكون فعلا mechanical، هي longitudinal وميكانيكال ويفز، يبقى طبعا السنتنس هتكون wrong. السؤال رقم 5 As the length of the vibrating string decreases the frequency of the produced sound decreases. تعال نفتكر المعلومة كانت بتقولي by increasing the length of the string، تمام. لو انت زودت السترينج او الفايبريتنج بارت ايه اللي هيحصل؟ الفريكونسي decreases، وبعدين الفريكونسي عندك decreasing يبقى الساوند هو كمان هيبقى low pitched والصوت هيبقى harsh. كمان مرة as the length increases the frequency decreases والبيتش decreases، يعني اللينث والفريكونسي العلاقة بينهم inverse، لو واحدة زادت التانية تقل. طيب نقرا بقى مع بعض السنتنس ونشوف الإجابة هتبقى صح ولا غلط. As the length of vibrating strings decreases العلاقة inverse، يبقى لازم الفريكونسي هيبقى increases، يبقى على طول
الجملة ديت هتكون wrong. السؤال رقم 5 بيقول لي sonic waves have frequency more than 20k hertz and less than 20 hertz. ابتدي افتكر السونيك ويفز اللي هي can be heard by the human ear، اللي انت تقدر ان انت تسمعها، can be detected تقدر ان انت تفهمها وتسمعها وترد عليها. كان بتبقى رينجينج من كام لكام؟ ميس كانت from 20 hertz to 20k. ميس more than 20k هتبقى التراسونيك مش هسمعها، less than 20 هتبقى انفراسونيك برضو مش هسمعها. يبقى الإجابة عندي هتكون wrong. البوت رايت ورونج رقم 2. The sonic waves have frequency ranging from 20 Hz to 20,000 Hz. ونتأكد على 20,000 Hz. ها الإجابة هتكون صح ولا غلط؟ طبعا هتكون right. السؤال رقم 2. The sonic waves are used in sterilizing food substance. هل السونيك ويفز هي اللي كانت بتستخدم في تعقيم الألبان علشان تموت كل الميكروبس without affecting الهيومن؟ ابتدي افتكر المعلومة. لا دي مش كانت السونيك، امال كانت مين؟ كانت الالتراسونيك. يبقى the ultrasonic waves are used in sterilizing food substance اكيد تبقى صح، ولكن انت بتقول لي السونيك يبقى الاجابه هتكون wrong. السؤال رقم 3 اللي بعده على طول. sound waves of frequency 15,000 Hz is sonic waves. احنا لسه قايلين علشان تكون سونيك انت لازم تكون الرينج بتاعك من 20 to 20k. تمام. طب هو مديني 15,000 هرتز، فكر كده هتقدر تعملها ديتكشن ولا لا؟ ميس 15,000 يعني في الرينج بتاع 20 لل 20,000، يبقى انا هقدر اسمعها، يبقى هتكون رايت. الالتراسونيك ويفز ار يوزد ان ميديكال يوزز. تعالى نفتكر. الالتراسونيك كانت بتستخدم في اكتر من فيلد، الميديكال فيلد، اندستريال فيلد اند ميليتري فيلد. فبيقول لي The ultrasonic waves are used in medical uses. طبعا كانت بتستخدم في الميديكال uses زي discovering of malignant tumors ان انت بتكتشف الاورام الخبيثه، او diagnosis of male prostate gland tumors اللي احنا بنقول تشخيص الاورام بتاعه البروستات جلاند اللي هناخدها في الهيومن ريبرودكتيف سيستم. وكانت بتعمل بريكنج داون للكدني اند يوريتان ستونز اللي هي الحصوات بتاعه الكلى والحالب. فالجمله بتقول لي ان هي بتستخدم في الميديكال يوزز. طبعا الالتراسونيك يوزد ان ميديكال يوزز والاجابه هتكون رايت. السؤال رقم 5. The infrasonic waves are used for weather forecast. افكرك بالمعلومه بتاعت الانفراسونيك. الانفراسونيك كانت عباره عن waves accompany the blowing of storms. يعني كانت بتبقى عباره عن waves او موجات مصاحبه للblowing of storm، يعني مع هبوب الرياح والعواصف. تمام. that precede the rainfall يعني اللي كانت بتسبق مين؟ العواصف اللي بتسبق سقوط الامطار. ميس هل ممكن ديت تكون بتستخدم في الفوركاست اللي هي عندنا النشرات زي الارصاد الجويه والحاجات ديت؟ طبعا اكيد هتكون صح. السؤال الأخير في البوت رايت ورونج. some sound waves can't be heard by the human. يعني بيقول لك إن في بعض الأصوات أنت ما بتقدرش إن أنت تعملها ديتكشن أو تسمعها. هل الكلام ده صح؟ طبعا احنا بنسمع بس السونيك، الحاجات الانفراسونيك اللي هي الفريكونسي lower than 20 هرتز، والالتراسونيك اللي الفريكونسي بتاعها more than 20k هرتز انا ما بقدرش ان انا اسمعها، فهتكون الاجابه عندك رايت. السؤال رقم 7. human can hear all the sound produced by dolphins. نفتكر المعلومة كانت بتقول the man can't hear the sound produced by dolphin. حتى لو بدل الدولفين كان البات، ولا انت بتسمع بعض الساوند اللي طلعالك من الدولفين او البات. طب ليه؟ because dolphin او بات على حسب السؤال produces ultrasonic waves while the human ear can't hear the sound of frequency more than 20k. يبقى الدولفين والبات هما الاتنين بيعملوا برودكشن او بيعملوا لنا انتاج لالتراسونيك ويفز اللي بتتعدى ال 20k. انا اخري 20k يبقى انا مش هقدر ان انا اسمعها، فهقول له the human can hear all the sound produced by dolphin. طبعا هتكون الاجابه right. ولو شلت لك دولفين وحطيت لك البات برضه هتبقى right. اخر سؤال عندنا في البوت رايت ورونج. dogs can hear all the sound produced by human. يعني انت لو عندك كلب او عندك دوج وتبتدي ان انت تعلمه تقول له sit او كاتش، هيفهمك وهيسمعك. هو فعلا بيسمع كل الاصوات اللي طالعه من الانسان بالظبط كده. طب ليه؟ قال لي because، نسمع بقى كويس ليه الدوجز can hear all the sound produced by man. اي سؤال او اي صوت هتقوله للكلب بتاعك هو هيسمعه. because the range of sound produced by man، لان الصوت اللي احنا بنطلعه
تمام. ماله يا ميس؟ lies within the range of sound heard by dogs. يعني اي صوت احنا بنطلعه من الاحبال الصوتيه بتاعتنا بيكون موجود في الرينج بتاع الاصوات اللي بيسمعها الدوج. لمعلوماتك ان الدوج بيسمع لحتى 60 كي هرتز. تخيل 60,000، احنا اخرنا 20,000، هو بيسمع اكتر من كده كمان. يبقى الاجابه عندي هتكون رايت. بعد كده مجموعه تانية من الاسئله بيقول لي complete. Some animals such as dots and dots can hear ultrasonic waves. عايز يعرف يا ترى مين الحيوانات اللي ممكن تسمع الالتراسونيك ويفز. عندنا 3 اكزامبل موجودين عندنا في الكتاب. عندنا الباتس، الخفاش، عندنا الدوكس، وعندنا كمان الدولفينز. السؤال رقم 2. Dot waves are used in medical diagnosis and breaking down the stones in dots and dots. ديت كانت من استخدامات الالتراسونيك ويفز. نخلي بالنا عشان السؤال ده بيبقى مهم قوي وبيجي كتير في الامتحانات. تمام. مين الويفز اللي يوزد ان ميديكال واندستريال وميليتري يوزز؟ ديت كانت الالتراسونيك. طيب diagnosis of طبعا prostate gland and breaking the stones، هنكسر الحصوات اللي كانت موجوده في منطقتين، الكدني الكلى and the ureter. لو انت مش فاكر الكدني ومش فاكر اليوريتر تعال افكرك بيهم. الكدني واليوريتر الاتنين دول 2 بارت موجودين من اليورينري سيستم بتاع الانسان او الجهاز البولي اللي خدناه في فيفث برايمري لما كنا في سنه 5. طيب فين الكدني يا ميس؟ بتبقى واخده الشكل ده بين شيبد كده، وكان كمان مين متصل بيها؟ حاجه بنقول عليها اليوريتر او بنقول عليه الحالب. يبقى ديت كده عباره عن الكدني، وادي هنا مين؟ اليوريتر. تمام. طب ميس ايه اللي بيحصل فيهم؟ بيحصل فيهم ستونز، يعني حصوات زي طوب صغير كده، نتيجة مثلا بعض الامراض، او احنا مش بنشرب مية كافية للجسم بتاعنا. لو اتكونت الستونز ديت في داخل الكدني او اتعملت داخل اليوريتر، بتبتدي الالتراسونيك ويفز تكسرهم ويبتدي العيان يرجع زي ما كان. السؤال رقم 3. Dots sound wave accompany the blowing of storm that preceding the rainfall. كنا لسه قايلينها من شويه، اللي بتستخدم في الارصاد ومعرفه حاله الجو. طبعا هتبقى انفراسونيك، اللي بيكون مين؟ اللي بتكون ليها الفريكونسي less than 20 Hz. The human ear can't detect the sound waves of frequency less than dots and more than dots. الرينجنج بتاعنا مش اقل من 20 هرتز and not more than مش أكتر من 20 كي هرتز، يعني مش أكتر من 20,000 هرتز. مش عايز أقول 20 كي هرتز، ممكن أقول له 20,000 هرتز. دي أو دي صح. The frequency of sound waves between dots and dots قلناها النهاردة كتير قوي المعلومة ديت، between 20 هرتز and 20 كي هرتز. السؤال اللي بعده choose the correct answer. White light consists of dot spectrum colors. نرجع للمعلومة. The white light consists of 7 spectrum colors اللي هم red, orange, yellow اللي هم كلمة روي، بعد كده الجد اللي هم green والبلو، بعد كده الانديجو والفايلوت. يبقى أنا عندي كام color؟ احنا عندنا 7 spectrum colors. السؤال رقم 2. The color has the smallest deviation. smallest deviation يعني the nearest to the prism apex، أعلى واحد عندك وأقرب واحد للأيبكس أو الهيد بتاعة البريزم. يعني لو عندك البريزم بالمنظر ده، اللوست أو smallest deviation اللي موجود هنا. لو قلت لك highest deviation يبقى اللي موجود عند البيز. افتكر مين اللي كان عند الأيبكس ده السمولست deviation؟ أكيد طبعا هيبقى الريد. طيب مين منهم عنده highest frequency؟ اللوست فريكونسي كان الريد، والهايست فريكونسي هيكون الفايلوت. السؤال اللي بعده if the frequency of red color is 4 times 10 power 12 Hz so the frequency of violet color is، احنا اتفقنا الفايلوت اعلى واحد في الفريكونسي، يبقى هنختار من الارقام اللي قدامك اعلى رقم. هل 6 3 4.5 7.5؟ يبقى انا هختار 7.5. The photon energy equal Planck constant time. ده كان قانون عندنا ان الفوتون energy equal Planck constant time مين؟ the light frequency.
The quantum of green light is dot the quantum of yellow light. أفكرك بالمعلومة. ال7 spectrum colors كنا مدينهم magic word روي جاب إيف، وكل لتر من دول بيقابل لك واحد من الألوان ديت. طيب as you go from left to right the frequency increases، يعني انت لو بتتحرك من الريد ورايح عند الفايلوت، تمام، كل شوية الفريكونسي هيزيد. هو بيسألك the quantum of green light، فين الجرين اللي هو الجي، هيكون ايه بالنسبة لليلو اللي هو الواي. تعال نشوف كده، هل يا ترى هيكون اعلى منه في الفريكونسي ولا اقل منه؟ طبعا الجرين جاي بعد اليلو، واحنا اتفقنا as you go from left to right لو اتحركت كده الفريكونسي بيزيد. يبقى انا لو جيت اقارن الجرين باليلو يبقى اكيد هيبقى greater than. السؤال اللي بعد كده number 1 light is mechanical transverse wave. تعالى نقرا بالراحه ونشوف كده مع بعض. هو بيقول لي rewrite after correcting the mistakes، يعني الجمله دي فيها حاجه غلط وانت لازم هتعيد كتابتها مره تانية بعد ما انت تصححها. The light is mechanical wave وبيكون transverse. ابتدي افتكر اللايت not mechanical wave، امال كان ايه؟ كان electro magnetic، وطبعا all the type of electromagnetic is transverse. يبقى الجملة بتاعتي بعد الكوريكشن light is electromagnetic transverse wave. رقم 2 the white light consists of 6 spectrum colors. لا طبعا دول عبارة عن 7 spectrum colors. رقم 3 the violet color has the longest wavelength. لا، اعلاهم في الويف لينث هيكون مين؟ هيكون الريد. اقلهم في الويف لينث الفايلوت. فانت قدامك ممكن تعمل كوريكشن بالطريقه اللي تعجبك. عايز تشيل الفايلوت وتحط الريد هيبقى صح، او لو انت عايز تخلي الفايلوت زي ما هو وتقلل اللونجست تخليها سمولست زي ما انت عايز، بس لازم اعرف المعلومه. رقم 4 the glass prism analysis the red light into 7 spectrum colors. هل الجلاس بريزم كان بيعمل analysis او splitting للريد لايت into 7 colors؟ لا، ده كنا بنعمل للوايت لايت. يبقى انا هشيل الريد وهحط وايت. سؤال رقم 5 the energy of quantum of light is directly proportional to the wavelengths. هل العلاقة بين الكوانتم او الانرجي بتكون دايركت مع الويف لينث؟ لا، ما كانتش دايركت مع الويف لينث طبعا، دي كانت مع الفريكونسي. آخر سؤال عندنا النهاردة the speed of light in the space is 3000 km per second. نفتكر المعلومة ان velocity أو the speed of the light waves through the vacuum أو في الفري سبيس بتكون 300,000 km per second. يعني يا ميس لو أنا دلوقتي عايز أكتبها هتبقى 300,000 كيلومتر بير سكند، او لو انت عايز تغيرها بالمتر بير سكند كانت هتبقى 3 تايم 10 باور 8 متر بير سكند. اشوفكم ان شاء الله في البارت التاني من المراجعة. سلام عليكم ورحمة الله.